أهلا وسهلا بحضراتكم. الحلقة دي هي الحلقة الثالثة وهتكون إن شاء الله الأخيرة في سلسلة حلقات السامبلينج، وإحنا بنتكلم على السامبلينج. كنا بنتكلم إن عندنا عدة حلقات تقريبا، إحنا الثالثة والأخيرة. في الحلقة الأولى اتكلمنا على التعريفات، في الحلقة الثانية اتكلمنا على الديزاين، في الحلقة الثالثة هننهي حديثنا يعني عن السامبلينج باستخدام الأدوات اللي بتحسب كل نوع سواء probability أو non probability. هبدأ بنفس المثال اللي كنا بنتكلم عنه. المثال ده بيتكلم عن انه عندنا اليونيفرس فيها 10,000، البوبيليشن 1000، اللي هم لو حضراتكم تذكروا الانجينيرز اللي معاهم MBA. طيب عايزين نعمل ايه؟ عندنا خطوتين كبار مهمين قوي. اول خطوة محتاجين نحسب السامبل سايز. يعني ايه سامبل سايز؟ اللي هو حجم الدايرة الخاصة بالريسبوندنت، اللي هي الدايرة اللي كان لونها اصفر، مقابل الدايرة اللي كان لونها ازرق اللي هي التوتال بوبيليشن. فحجم العينة قد ايه؟ اللي هو مثال يعني يا ترى 70 ولا 100 ولا 150 ولا 300. الخطوة التانية بعد ما اخترنا، وطبعا دي ليها ايكويشن، الخطوة التانية بعد ما اخترنا العدد وحسبناه، عندنا مشكلة تانية ان احنا نحقق البروبابيليتي. يعني ال70 دول او ال100 دول يا ترى انهي 70 او 100 ضمن الالف؟ اجيبهم ازاي من الالف؟ فعندنا معادلة تانية اسمها معادلة الراندم اللي بتضمن equal chance. طيب المعادلة دي ممكن نلاقيها فين ونستخدمها ازاي؟ عندنا فانكشن هنتكلم عنها اسمها راند جوه برنامج الاكسل او جوه اي برنامج من برامج الاحصاء. عايزكم وانتوا بتشوفوا الحلقة دي وانتوا بتراجعوها وبتدرسوا فكرة السامبلينج، نروح كده عند اونلاين زي ما حضراتكم شايفين هنا حاجة اسمها سامبل سايز كالكوليتر. سامبل سايز كالكوليتر وويب سايتس كتير. انا انصح بالويب سايت اللي اسمه RAO سوفت او راو سوفت. دي شركه، هو اي واحد من دول في الاخر معادله احصائيه واحده او مجموعه معادلات واحده، ولكن كل ويب سايت من دول بيبسطها ويعمل لها اوتوميشن عن التاني. فانصح بده لانه هيكون الانسب والاسهل لينا في استخدامه، بالذات في الخطوات او في مراحل استخدام السامبل سايز كالكوليترز الاولى يعني. دي معادلات اهي، دي مجموعة المعادلات اللي بتعمل ده. هسيبك تقرا ده على مهلك وتقرا التكست ده مفيد، حتى لو بدأت تبص على بعض الافكار اللي ليها علاقة بالاستاتستكس. يعني ايه مثلا ايرور، يعني ايه سامبلينج، يعني ايه كونفيدنس انترفال، يعني ايه كونفيدنس ليفل، وهكذا. طيب فهنفضل هنا وهنروح وهنيجي نغير بقى الارقام دي عشان نحسب يا ترى ايه. هنركز مع بعض قوي عند حساب البوبيليشن سايز، البوبيليشن كام، وبالتالي الانجن ده هيحسب لك السامبل سايز، الرقم اللي هيتكتب هنا. فارجع تاني، الاكزامبل بتاعنا كان بيقول ايه؟ بيقول ان عندنا انجينير معاه MBA. الانجينير اللي معاه MBA دوت يعني هنعمل عليه ريسيرش. فاول بديل لو مشينا كريتيكال probability اسمه simple random. يعني ايه simple random؟ يعني هنجمع عدد يعبر عن البوبيليشن كلها. اذا ما كنتش تقدر تجمع من البوبيليشن كلها هتجمع من سامبل، والسامبل دي اتفقنا انها كريتيكال او التوبيك كريتيكال، فروحنا عملنا probability. اول نوع من انواع البروبابيلتي اسمه simple random، اسهل وابسط وادق نوع من انواع السمبل راندوم من انواع البروبابيلتي يعني. طيب هنعمل فيه ايه؟ هناخد الالف دي كلها كبوبيليشن ونروح نحسبها هنا في الكالكوليتر. هكتب هنا كده 1000 في الكالكوليتر، واحد اهو وتلات اصفار. طلع كام عندنا السامبل سايز؟ 278. يعني لو رجعت للاكزامبل اللي عندنا يبقى ال 278 دول 279 دول السامبل سايز التي تعبر عن الألف. وهنراجع تاني تفاصيل مهمة أوي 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 هنا، بس خلينا مركزين دلوقتي مع بعض في إن إحنا عندنا حاجة اسمها إيه؟ سيمبل راندوم. أخدنا الألف كلهم وكتبناها في الكالكوليتر الأونلاين، حسب لنا العدد 278. يبقى ال 278 دي الخطوة الأولى حققت تو كالكوليت سامبل سايز باستخدام الإيكويشنز. ما يمنع إنك تستخدمها أوتوميتد أونلاين، مش محتاج تحسبها بإيديك يعني آلة حاسبة أو يعني إكسل شيت أو غير، مش محتاج. طب بس أنا استخدمت ويب سايت حسبها لي، قول لنا عليه. مش هو ده ويب سايت وأنت عارف إزاي تعمل سايتيشن وكوتيشن لاستخدامك للويب سايتس، سواء كانت ب APA فورمات IEEE هارفارد شيكاغو وغيره من التريبيان MLA. أي واحد من دول قول لنا أنا استخدمت الويب سايت ده في حساب الإيكويشن
على سامبل سايز. طب الخطوة الثانية، اختار 278 واحد ماتلاب او ميني تاب اس بي اس اس، ابسطهم حتى برنامج الاكسل. وكان عندك داتابيز طبعا للحلقة الاولى، قلنا عندك سامبلينج فريم فيها الالف، فعندك داتابيز او اكسل شيت فيها الالف. هتقول له الفانكشن، هتلاقي فانكشن ضمن الاكسل اسمها ان دي، كانها يعني كده بالظبط ار اي براكت، وهتقول له مثلا فروم اي 1 ل اي 1000 اللي هي الالف ريكورد اللي عندك او الالف اسم اللي عندك، كوما السامبلز اللي انت حسبتها 78. انتر هينور لك او يعمل هايلايت ل 278 اسم. ال 278 اسم دول هم المفروض تسالهم. ولو تذكر لما اتكلمنا في الكويستشنير، لو انت مش ضامن ان ال 278 دول يردوا عليك، يبقى زود العدد شويه عشان توصل للحد المطلوب اللي هو 278. فبالتالي ممكن تكتب له مثلا 300، وبالتالي لو رد عليك 280 278 يبقى كده تمام. لو انت حاسس ان الريت اعلى زود. وكل ده هتقول لنا عليه في منطقه السامبلنج ديزاين جوه الريسيرش ديزاين. طيب يبقى ده البول. ايه اللي يخلينا نروح لبدائل تانية؟ بيجي ريسيرشر يبص كده على ال 278 اسم دول اللي هم طلعوا هايلايتد في الداتابيز، يقول لحظه، ده دول كلهم من القاهره. طب ايه مشكلتك يا ريسيرشر؟ لا انا عايز اراجع نفسي. طيب اولا من حقك تراجع نفسك دلوقتي، لان احنا لسه ما جمعناش برايمري داتا، انت في الجلسات الخاصه بالديزاين بتكتب الديزاين بتاعك، فانك تعدل في الديزاين من حقك. لما شاف الريسيرشر الاسماء كده قال لحظه، ده انا كنت عايز اقسم البوبيليشن بتاعتي الى، فاكرين سامبلنج يونتس، تعبر عن ايه يا ريسيرشر؟ لا اصل المشكله اكتر تمس محافظات، فعايزها تعبر عن الثلاث محافظات اللي انا فيهم. بنقول له طيب احنا لسه فيها، قسم البوبيليشن بتاعتك الى ثلاث اجزاء، ولتكن ثلاث محافظات كبيره مثلا، او ثلاث مناطق كبيره، محافظه القاهره مثلا، محافظه اسكندريه، محافظه اسيوط، محافظه الاسماعيليه، قسم زي ما انت عايز. فهنا مثلا الريسيرشر قسمها القاهره واسكندريه واسيوط، كانه التوتال بوبيليشن هنا كانت كده، ودي السامبل اي مجموعه تعبر عنهم، ما عندوش اي كرايتيريا. هو رجع قال لنا لا انا اسف والله، انا كان قصدي اقسم طبقا للسيجمنتس الخاصه بالمحافظات، ودي هيبان شكلها طبقا للحلقه الاولى في السامبلنج. ده بنقول له اسمه تقسيم اريا. ليه اريا؟ لانه مرتبط بمكان جغرافي، القاهره، اسكندريه، اسيوط. طب لو مرتبط بتقسيم اداري، يعني مثلا ديبارتمنت اوف اي تي، او ديبارتمنت مثلا اوف مثلا ماركتنج، او ديبارتمنت مثلا اوف اتش ار، ساعتها هنسميها اكتر كلاستر. فالكلاستر هو الاسم السائد اكتر للتقسيم ده. انما بنقول لو التقسيم ده من النوع اللي بيرمز الى مكان جغرافي سميه اريا. الكلاستر والاريا شبه بعض جدا في ان هما تقسيم وكانه افقي، يعني كل دي ديبارتمنتس جنب بعضها، يعني الاي تي جنب الديبارتمنت اوف ماركتنج جنب الاتش ار، يعني ايه جنب؟ يعني على نفس المانجيريال ليفل. طب ال 200 300 500 دول الريسيرشر حسبهم بكالكليتر؟ لا ده فعلي، شاف في الداتابيس بتاعته مين اللي سكان القاهره، مين ديبارتمنت اي تي، مين اسكندريه، مين ماركتنج، مين اسيوط، مين اتش ار، وبالتبعيه حسب الرقم تعداد فعلي من جوه الالف. عظيم. فبقى عندنا العدد 200 300 500. نعمل ايه؟ نطبق الخطوتين اللي فوق دول. الخطوه الاولى هتروح على السامبل سايز كالكوليتر كده، وبدل الألف هنكتب هنا 200، وبدل ال 200 نكتب 300، وبدل ال 300 نكتب 500. في كل مرة هيطلع لنا رقم جديد. في ال 200 طلع لنا 132، في ال 300 طلع لنا 169، في ال 500 هيطلع لنا رقم تاني اهو 218. طيب لما نرجع بقى هنا اهي، لاحظوا بقى الارقام. لو تراقبوا كده ال 278 كانت كام في المية تقريبا من الألف؟ تقريبا 27.8، كأنها 28%. هل يا ترى ده نفس الكلام حصل لما قللنا البوبيليشن؟ فعند ال 200 كانت 169، عند ال 300 كانت 169، آسف 132، 169، 218. ايه النسبة هنا عاملة ازاي؟ دي حوالي 55 أو يعني 60%. هنا أزيد شوية. طيب يعني قريب من 55. طب هنا أقل سنة، أقل من دي. طب هنا الله، ده يبدو بقى كل ما البوبيليشن بتزيد نسبة تعداد أو نسبة رقم السامبل سايز بيقل ولا بيزيد؟ النسبة
بيقل. طيب لما البوبيليشن بتقل نسبة السامبل سايز بتزيد. الفكرة هنا عايزين نراقب ونشوف هل يا ترى في نسبة ثابتة دايما من البوبيليشن. الحقيقة لا، النسبة اتغيرت معانا لما العدد 1000 غير 200 غير 300 غير 500. طيب الخطوة التانية نعمل ايه؟ 132 دول انهي بقى 132 في ال 200 انهي واحد يعني؟ اختارهم كده وخلاص يعني راندم. لا، الراندم دي مش راندم، دي كده اسمها هازارد. يعني ايه هازارد؟ يعني مش خاضعة لحياد وخاضعة الى ايكوال تشانس. طب اعمل ايه؟ ما احنا اتفقنا عندنا معادلة اسمها راند. طب ما انا الخبطهم كده وابيك اي اسم وخلاص؟ لا، هيبقى في كرايتيريا. وانس ان في كرايتيريا فقدنا السمبل راندم اللي جوه الكلاستر. طب الحل؟ استخدم معادلة الراند. لو حابب تراجعها انا نصحت في الحلقة اللي فاتت بكتاب اندي فيلد، ممكن اللي هو اسمه Discovering Statistics Using SPSS، او تستخدم المعادلة على طول اللي في الاكسل راند من 1 ل 200، وبالتالي انت فصلت دول في اكسل شيت لوحدها او في شيت لوحدها، وقلت له انا عايز 132، فهنا عمل لك هايلايتد 132 اسم. فالريسيرشر قال طيب بس انا لاحظت حاجة. ده الريسيرشر اللي بيقول ايه يا ريسيرشر؟ ال 132 دول كلهم ميدل مانجرز. ال 169 دول كلهم موظفين وعمال. طب انت عايز ايه المشكله؟ ما كده تكنيكالي مفيش مشكله. لا لحظه، اصلا انا كنت الريسيرش بتاعي عايز اراعي في التقسيم بدل المحافظات. رجعت في كلامي الحقيقه، عايز اراعي المستوى الاداري. يفرق المستوى الاداري. حاضر يا ريسيرشر براحتك، انت لسه بتقرر في الريسيرش ديزاين. فعندنا تقسيم تاني كانه تقسيم رأسي دلوقتي. اذا كان ده كان افقي، ده تقسيم وكانه رأسي. هيقسم فيه الريسيرشر الجروب او العدد الخاص بالألف طبقا للواقع الفعلي بتاعهم. فلقى في الألف 70 مدير، 130 ميدل مانجر، 800 عامل او 800 موظف. وبعدين ناخد كل رقم من دول ونعمله في الويب سايت، نحسب السامبل سايز طلع كام معانا. هجيب لكم الارقام هنا بقى بسرعه. طلع لل70. تخيلوا الرقم كام طلع لل70؟ ال70 population او اسمها سامبلنج ايه؟ مليون سامبلنج يونت من الحلقه الاولى، صح؟ فسامبلنج يونت 70 130 800 يطلع لها كام السامبل سايز تفتكروا؟ ال70 طلع لها رقم 60، ال 130 طلع لها 98، ال 800 طلع لها 260. الله، ال 60 على 70 دي قربت يعني 90%. 98 130 260 800. راقبوا بقى ايه اللي حصل هنا. يبقى اذا كل ما البوبيليشن تعدادها قل نسبة السامبل سايز بتزيد، بغض النظر عن الرقم عشان ما تتلخبطش في الرقم. النسبة بتزيد علشان يضمن تعبير اكتر. الله، طب ما هو لما العدد بيزيد يوصل لل1000، النسبة هنا كانت 90 توصل ل27 و28. ماذا يعني هذا؟ يبدو ان المعادلة عندها مستوى من الارتقاء والنمو والديفلوبمنت والازدياد لينير ولا نون لينير؟ خطي يعني كل ما البوبيليشن زادت السامبل سايز بتزيد بنفس النسبة؟ لا الحقيقة. وواضح انها هيحصل حاجة بقى جديدة. ايه هي؟ اولا الريسيرشر لما بص هنا قال الله الموضوع ده ظريف. ايه اللي ظريف يا ريسيرشر؟ قال انا عايز استخدم التلاتة. ايوه، ازاي التلاتة؟ انا عجبني جدا دقة التعبير هنا، فعايز اروح لكل محافظة واقسمها مديرين او مستويات ادارية، واقسمها مستويات ادارية. الخط